عسلامة عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد ودبارة جديدة ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم حاجة بالحق حاجة دياري وحاجة اقتصادية وحاجة معناتها ماهيش مكلفة، اللي هي باش نعملو التن في الدار. خذيت واحدة تن، نظفتها وقصيتها ترونشات كبار وغسلتها بالماء مليح. هوني كيفاش قصيتهم، هوني نظفتها بالكدا بالكدا لين يتنحى الدم اللي فيها، خاطر فيها برشا دم، donc نظفوها برشا مرات. وهوني حطيت لها الملح، حطيت quantité باهية متاع الملح، يرقد في الملح باش الملح يسيب اك الدم متاع التن، ونخليوه متاع نص ساعة ساعة باهي في الملح هذاك. وهوني من بعد ما حطيته في الملح نحيت له الدم متاعو وعاودت نظفته بالماء وزدته شوية ملح. entre temps خليت الماء يغلي باش نفورو انا، حطيت الماء يغلي وزدته رند وكمون. وهوني حطيت الكسكيس وحطيت الكعبات التن متاعي يتفوروا. هوني c'est bon طاب، مازال هكايا سخون. هاكم تشوفوا فيه déjà طايب ولونه فاتح، ماهوش هكا لونك الغامق، لونه فاتح وبالحق بنين. ذقته بنين بنين بنين، ما تفرقوش على الطن متاع الشارع معناتها، mais juste هذايا هكايا نظيف وحاجه في الدار. نخليوه يبرد ومن بعديك نحيوك القشرة هذيك، القشرة متاعو الجلدة متاعو نحيوها، نحيو الجلدة بالكدا وننظفوه من الشوك، ما لازمش تقعد فيه شوك، هو لا محالة هو الشوك متاعو خشين موشك جويد. هوني بعد ما نظفته الكل ونحيت له الجلدة متاعو ونقيته معناتها من الشوك والكل، وتأكدت منه اللي ما فماش. déjà كان ناخذ بال tranche ونفتفتها هكا ترونشات هكايا مستحبين باش نتأكد اني ما فيهاش حتى شوكة. وهوني عنا دبابس بلار، انا عندي دبابس بلار متاع مايونيز ومتاع moutarde. Astuce باش تنحيك الغلاف هذيك البراني، تاخو ماء مغلي وتحط فيه الدبابس ومن بعد يتنحى معاك facilement. هوني عندي زيت زيتونه، خلطت زيت زيتونه وزيت نباتي باش نحطو باش نرقدو في زيت زيتونه وزيت النباتي. هوني خديت الحكوك ورصفتهم كيما شفتوني، رصفتهم بالكدا ونصب عليهم الزيت، ولازم الزيت يغم هكا الطن. ومن بعد نقلبوهم نخليهم هكاكا متاع درجين ربع ساعة مقلوبين غاديكا. وحطيت طنجرة زيادة متاع ماء مغلية، وحطيت منديلة حطيتها تحتهم في الماء باش هما ما يضربوش في بعضهم، باش ما يتكسروش وهكاكا باش يتعقدوا ويقعدوا أكثر وقت ممكن باش يوصلكم كل جديد مسكرين بالكدا. ونخليو الماء الشطر هكايا juste باش يغلي باش نعقموهم معناتها الدبابز. وهوني عملت لكم جربت لكم بيه صحين تونسي.